كاشخ اللورد. اشوف عيونه. يا بدوي. هلا هلا هلا، بس عادي بربطها عادي شلون. يلا. Hello. هلا هلا. ما احنا ما ابي هديه، ساعة شيء، ابي تيشيرت سيارة فوق وانت بالخير. وانتم بخير. حطوا قناة الشاهد. الحين راح نطلع انا وامين على الهواء، راح نطير. قاعد اصور سناب واحنا على الهواء. وناسة. شو مسوية؟ لا مو هي، انا زيون، يعطيك العافية. يحفظها يا رب. ويحفظك ان شاء الله ويحفظ جميعا يا رب. يا حياتي. حبيبه قلبي، الله يوفقكم ان شاء الله يا رب. حياتي اجمعين، فديتكم الذوق والله. هذا الشيء حاليا على الهواء مباشرة. كل احمر باحمر حتى لا يصير قلوب. شوكة. يلا احلى ثنائي عندنا. يمين. ايش؟ انا احبك، ليش تفشلني؟ ال staff ينن ينن كلهم. عيونه عيونه. نورتونا. نور نورك، تسلمي، يعطيك العافية. الله يبارك. حيا الله خلود وامين، نورتوا سوالف بحر حبايبي. شلون ال sweet؟ هني وعافية. هلا فالنتاين، هذه كلمتي، هلا فالنتاين. ابي يوم بدلية، ابي يوم بس انظف قلبي. ساعة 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 كذي. من الصبح. شنو هذا؟ قلنا عيد الحب بس مو كذي. سيارة حمراء ايش شيء حلوة. ساعات ما نبي هدايا. سعير وفوز. طلع الحين بس الحلقة. Live احنا على الهواء. يعطيك العافية. شو مسويت لنا؟ لا مو هي، لا هي ولا هي. اسمع فوق يا حبيبي، انت اسمع. شوف الأنيقة، شوف شوف شوف، ربي يحفظها يا رب. ويحفظك ان شاء الله ويحفظكم. خلصنا الحلقة، وايد استانسنا. شي كنا رايحين زوارة، كنا رايحين مع رفيجات، والله هبلون. وأمين ايش قلت؟ إذا الحين ما وديتني وطلعتني وونستني ما راح اجيب لك الهدية. حتى تهديدي cute، إذا ما طلعتني ما اجيب لك هدية. ما بدو والله اني انت ايش فيك ساكت؟ Cool والله. ايش رايكم بالحلقة؟ شفتوها ولا لا؟ واذا ما شفتوها ترى الإعادة الساعة 4 على قناة الشاهد، اسمها سوالف ضحى. عمري انا فدوة انا شو اسمه، راح ادخل ال live الحين، بس please لا تحطون لايكات لانه يعلق. لا تحطون لايكات عشان ما يعلق، okay؟ اقول له طلعني طلعني، عطشانة جوعانة، جايبني الجمعية. يا زلمة. مين؟ قبل قسم بالله. جايب عربانة مستعيل. بعد كبدي ما قصر، أحلى هدية، وداني الجمعية وشرى لي أكل. أحلى سيلفي مع هديتي. ها هلا فالنتاين اليوم. ها عيونه هلا يبا. اللي يبي يشتري هدية لازم هو يسوق. أنا الحين رايحة أشتري هدية حق أمي. اشترت لي هدايا، بس الحين هدية شو اسمه. الحين بروح أشتري. شوفوا. قاعد اشتري هدية حق امين، هو وياي، لان انا ما اعرف حق السوالف، تعال اختار، بس راح اقول لكم بعدين شنو.